ضع الثوم في فتحة الشرج ليلة واحدة قبل النوم ولن تستغنى عنها طيلة حياتك. ولكن قبل أن نبدأ، لطفاً إذا كنت مسلماً ادعمنا بإعجاب لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو. وإذا كنت تناولت الثوم ولو لمرة في حياتك اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. وضع فص واحد من الثوم قد يظنها الرجال والنساء أنها أمر صعب، ولكنها كنز من الفوائد الصحية للجسم، فهي تعمل على تطهير الجسم وقتل الميكروبات والفيروسات وتنظيف القولون وتقتل الديدان فورا، بالتالي فأنت حينها ستنعم بصحة الجهاز الهضمي، والذي تؤكد معظم الدراسات أن الديدان في المقام الأول هي التي تدمره وتجلب له الكثير من المشكلات الصحية. ديدان البطن هي عبارة عن مجموعة من الديدان التي تستوطن في أمعاء الإنسان. عندما تستوطن تسبب العديد من الأمراض والمشكلات الصحية الصعبة. هل تعلم أن بعض أنواع الديدان الخطيرة تستطيع أن تنمو وتتكاثر في أمعائك دون أن تشعر؟ وديدان البطن بالمناسبة معدية، ويمكن أن تنتقل من شخص إلى آخر في حالة تعرضه لبراز الشخص المصاب، ويمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن من خلال تناوله لطعام ملوث. ومن الأمثلة على ديدان البطن الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. قد تستوطن هذه الديدان في أمعائك دون أن تسبب في أي أعراض، ولكنها في لحظة من اللحظات ستجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، شعورا بألم شديد في منطقة البطن، كما تسبب الإصابة بمشاكل الجهاز الهضمي، إذ من الممكن أن تتسبب تلك الديدان بالإسهال وفي بعض الأحيان بالإمساك، وتسبب الرغبة في القيء والانتفاخ. كما أن الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج من أعراض وجود ديدان البطن، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق. يمكن أن ترى الديدان في البراز في حالة الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة إلى أنك ستلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بفص الثوم يظنها الرجال والنساء صعبة، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على قتل الديدان فورا. سنتحدث في هذا الجانب في مسارين علاجيين مهمين جدا. أولا هو بلع الثوم، وحينما نقوم ببلع الثوم والأفضل أن يكون ذلك صباحا على معدة شبه فارغة، والهدف هو إيصال فص الثوم كامل إلى الأمعاء. ومن المعروف أن الأمعاء وسط قاعدي، وفيها يتفكك الثوم وتخرج منه المواد الفعالة، وعلى رأسها مادة الأليسين. وهنا يبدأ دور الثوم في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويقوم بدور مميز في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون، فنلاحظ أن تلك المادة تعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع، وتكون نتائجها خلال 24 ساعة، وهي تحاميل أضراس الثوم، أي وضع ضرس من الثوم في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو تقشير فص من الثوم ونقعه قليلا في زيت الزيتون، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوثه في منطقة القولون لمدة ساعة أو يزيد. وبعد ذلك من الممكن أن يخرج هذا الثوم مع البراز. ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة البسيطة؟ الديدان بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والثوم يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان. كما أن مركبات الثوم على رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تتأكد من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير البصل. صحيحا أن مذاقه لاذع، لكنه سيأتي بنتائج فورية وفعالة، وفي المحصلة يعتبر الثوم من أكثر المواد الغذائية القاتلة لديدان البطن. وهناك العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها الثوم مع الحليب. ويمكن استخدام هذه الوصفة بعدة طرق، فيمكن شرب الحليب المضاف إليه الثوم بعد غليهما في كل صباح، ويمكن أن تستخدم هذه الوصفة كحقنة شرجية. وفي ختام هذا الفيديو دعونا ننوه على بعض الملاحظات المهمة. المحافظة على نظافة المراحيض وتعقيمها أولا بأول أمر ضروري. قص الأظافر بشكل دوري حتى لا تتواجد بيوض الديدان تحتها وتنتقل إلى داخل جسم الإنسان عن طريق الفم. عدم استعمال الأدوات الشخصية للأشخاص الآخرين. تجنب تناول الطعام مجهول المصدر، والاهتمام بغسل الخضروات والفواكه بشكل جيد قبل أكلها. طهي اللحوم بشكل جيد. المحافظة على النظافة الشخصية وغسل اليدين دائما. الثوم من المواد الغذائية الغنية بمختلف العناصر الغذائية المفيدة للجسم، حيث يحتوي الثوم على البروتينات والسكريات والمعادن كالكالسيوم والفوسفور والبوتاسيوم واليود، كما يحتوي على الفيتامينات مثل فيتامين النياسين والريبوفلافين والسيامين وفيتامين أ وفيتامين ج. ومن أهم ما يميز الثوم أيضا احتوائه على مركبات
مركبات الكبريت التي تعطيه الرائحة القوية، ويدخل الثوم في إعداد العديد من الأطعمة اليومية، ولكن طهيه يؤدي إلى فقدان العناصر الغذائية به. وسنقدم لكم في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية فوائد بلع فص من الثوم قبل النوم. أولا، يساعد الثوم على خفض ضغط الدم، وبالأخص عندما يتم تناول مكملات الثوم الغذائية في حالات ارتفاع ضغط الدم المزمن، وذلك بسبب احتواء الثوم ومكملاته الغذائية على مركب الأليسين، والذي يساعد على استرخاء العضلات الملساء في الأوعية الدموية، والتي بدورها توسع الأوعية الدموية عند استرخائها وخفض ضغط الدم. وقد تمت الإشارة لاحتمالية قدرة الثوم على خفض ضغط الدم في تقارير المركز الوطني للصحة التكميلية والتكاملية. ثانيا، يقوي جهاز المناعة ويساعد في الوقاية من الإصابة بالالتهابات الصدرية، ويعالج السعال واحتقان الحلق، لذلك ينصح بتناول الثوم بكثرة في فصل الشتاء بصفة خاصة. ثالثا، يحتوي الثوم على مستوى جيد من عنصر اليود، بالتالي يساعد على تقليل أعراض اختلال عمل الغدة الدرقية. رابعا، ينظم الثوم مستوى السكر في الدم، كما يحسن من مستوى الأنسولين، بالتالي فإن الثوم من الأغذية العلاجية المناسبة لمرضى السكري. خامسا، يقي الجسم من الإصابة بأمراض القلب، حيث أكدت العديد من الدراسات بأن الأشخاص الذين يتناولون الثوم كانت نسبة إصابتهم بأمراض القلب وتصلب الشرايين قليلة، لذلك لأن الثوم يساعد في تمدد الشرايين، ويحتوي على عنصر الكبريت المهم لصحة القلب بشكل عام. سادسا، يزيل السموم والمعادن الثقيلة في الجسم، وذلك بسبب محتواه مركبات الكبريت التي تساعد على منع تلف الجهاز المناعي من أثر السموم. المعادن الثقيلة المتراكمة فيه أن الثوم يساعد على خفض مستويات الرصاص في الدم لديهم بنسبة 9%، كما خفضت العديد من العلامات السريرية، لا سيما بما في ذلك ضغط الدم والصداع. سابعا، يساعد تناوله قبل النوم على تطهير وتخليص المعدة من السموم، حيث أن الثوم يحتوي على عدد من المواد التي تساعد في القضاء على البكتيريا والفطريات. ثامنا، يقي من بعض أنواع السرطان، خاصة الثدي والبروستاتا والمعدة والقولون المستقيم والرئة، فلقد ذكرت دراسة أجريت في مركز جيانغسو لمكافحة الأمراض والوقاية منها في الصين أن الأشخاص الذين اعتادوا على تناول الثوم مرتين في اليوم على مدار 7 سنوات انخفض لديهم نسبة الخطر بالإصابة بسرطان الرئة بنسبة أقل من 44%. تاسعا، يساعد بلع الثوم بشكل مستمر في الوقاية من الإصابة بالإنفلونزا أو الرشح، كما يمكن تناول الثوم كعلاج لهذه الأمراض. عاشرا، تناوله مع الحليب يؤدي إلى القضاء على البكتيريا والتي تسبب السل، حيث أنه يحتوي على مادة الكبريت والتي تعد هي المادة الأساسية في القضاء على بكتيريا مرض السل. طريقة تناول الثوم قبل النوم: نقوم بتقطيع الثوم لقطع صغيرة وتركها لعدة دقائق ثم بلعها قبل النوم، وذلك للاستفادة من جميع العناصر الغذائية. ما هي القيمة الغذائية للثوم؟ يحتوي كل 100 جرام من الثوم على المكونات الآتية: 140 سعر حراري، 30% من النشويات، 400 ملغ من البوتاسيوم، 150 ملغ من الصوديوم، 6.3 جرام من البروتينات، 31 ملغ من فيتامين. الكثير من الناس يحارب الثوم وسبب رائحته الكريهة. لا تحرم نفسك من هذه الفوائد، لأننا سندلك الآن على طريقة التخلص من هذه الرائحة الكريهة. يمكنكم استخدام البقدونس، فهو ممتاز جدا للتخلص من رائحة الثوم في الفم، كما أنه يحتوي على مستويات عالية من الكلوروفيل الذي يعمل إزالة رائحة الفم طبيعيا، كما أن لديه خصائص مضادة للجراثيم ومضادة أيضا للالتهابات والقضاء على السموم، ومفيد جدا في القضاء على رائحة الفم والجسم. قوموا بمضغ البقدونس الطازج للحصول على نفس منعش، كما يمكنكم المضمضة بالقليل من زيت الزيتون، فهو يعمل كمطهر طبيعيا ومنقي للفم والأسنان، ومعالج لجميع أمراض الفم والأسنان واللثة والفطريات التي من الممكن أن تظهر في أي وقت، ويحافظ أيضا على رطوبة الفم ويمنع نمو البكتيريا. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.